غنتيستيو البنات هاد اللعيبة هادي اللي قال لك كتحيد الشعر، اللي كنشوفوها دائما في التيك توك طالعه نازله. ها هو شريتها من Shein كما شفتوا في ال haul اللي فات. déjà تيستيتها صراحة قبل ما نكذبوش، تيستيتها قبل ما نصور الفيديو. غادي نعاود تيستيها معكم، غادي نوريكم. شوفوا هنايا، غادي نقلب الكاميرا باش تشوفوا مزيان وتشوفوا واش هادشي خدام ولا ما خدامش. هيا يدي كما راكم تشوفوها، غادي درك نفوت عليها هاديك ونشوف واش تخدم ولا لا، واش غتحيد لي ولا لا. donc غادي نبدا نتيستي في هاد البلاصة ونوريكم l'après واش حيدت لي. donc هما كاتبين في الكرتونه اللي شريتها هو خصك، المهم هادشي دار مور الدوش، mais انايا غادي نديرها درك، معليش لحمي راه ناشف وكلشي. غادي نسيها، قال لك حركات دائريه هكا بحال كديري massage. alors بالنسبة للالام ما كتحسي حتى بشي حاجه، بحال ملي كتحكي في الدوش بالكياسه. والله الا كيحايد، قسما بالله الا كيحايد، و même كيحيد لك حتى la peau morte. بقاش انايا شوف، والله الا حايدت. شوف شوف، كتشوفوا؟ اتنقلب الكاميرا ونوريكم. تشوفوا هو هاد اللحمي هاد احمر، شفتوا كيفاش ولا لحمي مخيرة الصراحه. ها هي كما كتشوفوا الشعر ها هو فيها. وانا الصراحة ما لقيت ما نقول، هادشي دقه بطلة غادي نزيد بيهم نشري بيهم، لحقاش عجبتني بزاف. علاش؟ لحقاش كتحيد لك الشعر و même temps كدير لك ماساج وكتحيد لك les points noirs ديالك، مليحة la cellulite، مليحة بزاف ديال الحوايج. يعني شي حاجه 3 en 1 ولا 4 en 1. كت épiler لك، ما عرفتش واش بعدا كدير l'épilation، ما عرفتش واش كتحيد داكشي من الجدر، بصح داكشي بعدا ما كيبانش في اللحم، je sais pas، لحقاش ما كتحسي حتى بشي حاجة بحال l'épilation كتحسي بالشعره كتنتر، هنا ما حسيت بوالو. mais كنقرب هكا وجهي ما كيبانليش الراسه ديال الشعره، ماشي كيما ال rasoir. rasoir ملي كتغازي quand même كيخلي لك الاخر الراسه ديال الشعرة كتبان، هادي والو. و même temps كدير لك ماساج كيما قلت لك وكتحيد لك la peau morte، كتگومي لك la peau ديالك. vraiment شي حاجة زوينة بزاف هادي الصراحه. الناس اللي كانت كتطلع عليه وتهود لي في التيك توك، قلت كيفاش هادي بواطه بحال هادي ولا صابونه، علاش كالصابونه غادي زعما تحيد لي الشعر، كيفاش هادي؟ ومي كتوشي انا ما حرشه ما والو، فهمتي؟ ما حرشه ما والو. vraiment هادي عقرتها الصراحه. ملي كانت كتطلع لي واحد النهار انا نشوفها في Shein طالعه لي هكا بواحد الثمن وقيله 2 ولا 3 اورو، قلت لها نسيها نشوف هادي واش vraiment ça marche ولا ça marche pas. ايوا قال لك العمود اللي تحقرو يعميك، هادشي اللي كيقولوه. كنصحكم بها البنات، شريوها والله ما غادي تندموا، surtout البنات اللي مولفين يديروا ال rasoir، هادي راه احسن من ال rasoir الصراحه. الا خيرك ما بين ال rasoir وهادي، هادي احسن 200%، والله ما تندمي، جربيها والله ما تندمي. وهادي راه لا partenariat لا والو، شريتها بفلوسي، وكما قلت لك انا في الاول صحاب لي ما خداماش ساعة. je pense غادي نبقى نديرها اللحمي كامل، bien sûr من غير الوجه، الوجه هذاك non، خاصو عناية spéciale. voilà بنات.